famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معنا في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic. Bien sûr, le week-end هذا. Donc, qui dit week-end dit vidéo spéciale Ligue 1. هاد la vidéo, on est في la 7e journée de la Ligue 1. Donc, اختاريت لكم certains matchs. Bien sûr, les matchs يبداو vendredi. كاين deux matchs. Dijon, Rennes, Nîmes, PSG. Samedi, كاين deux matchs. Reims, Lorient ou Marseille, Bordeaux. Ou bien sûr, dimanche, كاينين 6 matchs كاملين. دونك حنا من هاد لي 10 ماتش هادو غادي نختارو 6 ماتش وغادي نعطيو 8 برونوستيك. لو بروميير ماتش ديالنا بيان سور هو ديجون كونتر رين. ديجون كونتر رين في لو كلاسمون، رين هي الاولى وديجون هي الاخرى. دونك كيما كتشوفوا في الكلاسمون رين مازال ما خسرت حتى شي ماتش في لا ليغ 1، ربحوا 4 المرات وتعادلوا 2 لي ماتش. بوغ ديجون 6 ماتش 5 ديفيت و 1 ماتش نول. دونك هما الاخرين ديال الكلاسمون ils sont في une très mauvaise forme. ولكن هاد لو ماتش هذا غين عندها بزاف ديال لي زابسونس، عندها تقريبا النص ديال الفرقه كامله ابسونط. بيان سور ما كاينش دا سيلفا وما كاينش انزونسي، عندهم الصفرات. دونك ما كاينينش هاد الماتش هذا. ما كاينش تاغي، ما كاينش نيونغ، ما كاينش مواسا، ما كاينش نيامسي، وما كاينش بيان سور d'autres joueurs qui sont incertains بحال نايف اكرد الديفونسور ديالهم، و pas mal d'autres joueurs اللي مازال ils sont incertains. دونك vu هاد لي زابسونس كاملين، و ان اوتر بارامتر اللي مهم بزاف هو غين عندها ان ماتش ديال لا تشامبيونز ليغ لا سيمين بروشين. دونك هاد لو ماتش هذا يحاولوا ما يلعبوش ما يعطوش الجهد ديالهم كامل. و انا غنمشي كونتر لا لوجيك، يعني لا لوجيك كتقول لوجيكمون غين اتربح، ولكن انا غادي نختار ان اوتر برونوستيك. نورمالمون يقدر يدخل، كاين دي شونس انه يدخل، واللي هو التيرناتيف اسيان هانديكاب بلس 1. دونك ديجون تربح، تعادل، تخسر، وتخسر ماكسيموم بان. هاد هو البرونوستيك ديالي. لا كوتي لي 1.57 كتبان ليا زوينه بزاف وكتستحق ان نطونطيوها. بور لو دوزيام ماتش ما غاديش نعطي ان برونوستيك في الماتش ديال نيم كونتر بي اس جي، حيت بي اس جي تاهي عندها بزاف ديال لي زابسونس. دونك ا ايفيتي. دونك ندوزو لي ماتش ديال سامدي بيان سور. اختاريت برونوستيك فرانس وفي مارسيل. وديمونش اختاريت ان برونوستيك في ماتش ديال ستراسبورغ، موناكو، ليل بيان سور و اونجي. دونك فوالا. ندي لو دوزيام ماتش ديالنا هو غانس كونتر لوريون. سي ان ماتش اسي كومبليكي. علاش؟ لوريون هما لي 17 عندهم 4 بوان، و غانس هي 19 لافون ديرنيير عندها 2 بوان. غانس اللي اون موفيز فورم، واخا الماتش لو داني ماتش عندو كونتر غين. هاد لو ماتش هذا بيان سور كونتر لوريون. دونك بور غانس جو فوا بيان هاد لو ماتش هذا يكون هو داك لو ديكليك باش يبداو لا سيزون ديالهم اون فور. العام اللي فات كانوا واعرين، هاد العام جمعوا ليهم بزاف ديال لي ماتش، وكانت عندهم لي زيليميناتوار ديال اليوروبا ليغ. دونك ما قدوش يجراو هادشي مزيان. ولكن سامدي جو لي فوا با بيرد ا دوميسيل. دونك انا لوجيكمون كنشوفهم غادي يربحوا، ولكن غادي ناسيوريو بنوتر برونوستيك محبوب الجماهير درو نو بيت كوت دو 1.50 بور انس. بور لو تروازيام ماتش ديالنا هو موناكو كونتر مونبولي. مارسيل نخليه هو الاخر حيت نعطي فيه ان برونوستيك ريسكي ونعطي فيه ان سكور اكزاكت. دونك نخليوه هو الاخر بور لو فان. دونك لو تروازيام ماتش ديالنا موناكو كونتر مونبولي. ما كايناش اون تري غروند اناليز، يعني ما غنتفلسفش بزاف. بيان سور موناكو عندهم سيغتان زابسونس، ولكن ليفيكتيف تقريبا مزيان،
يعني les joueurs اللي كاينين مزيانين il reste sur un match sur une défaite contre Brest. Montpellier il reste sur deux matchs sans victoire, bien sûr un le même nombre de points. Petit avantage, l'équipe à domicile, Monaco, ou bien sûr on va assurer comme d'habitude le draw no bet, cote de 1,44. Pour le quatrième match ديالنا غيكون هو Angers contre Metz. Angers contre Metz, راكم شفتوا ديجا عطيت pas mal de fois des pronostics على Angers. كاينين des absences des deux côtés, ماشي بزاف المهم des absences اللي ما غاديش يأثروا بزاف على هاد الماتش هذا. Angers reste sur une défaite contre PSG 6-1 و Metz reste sur 3 matchs sans défaite, يعني ils sont en moyenne forme لوجيكمون احسن من Angers. ولكن هاد الماتش هذا جو دون لافونتاج لأونجي بيان سور، ولكن اون فا اسوري بواحد لو بيت بيلدر نديرو دوبل شونس ديال أونجي. Je les vois pas perdre à domicile. Ou bien sûr un match, je vois bien un match fermé. يعني ما يكون فيه البيوش بزاف. Moins de 4 buts, cote de 1,53. كتبان لي زوينة. À tenter. Pour le cinquième match ديالنا. Le cinquième match ديالنا هو Strasbourg contre Lyon. Strasbourg contre Lyon. Deux équipes qui ne sont vraiment pas en forme. Lyon, mais il y a le 14e. Il reste sur 5 matchs sans victoire. Il y a 4 nuls ou une défaite. Donc 7 points pour Strasbourg. في لا زون روج عندهم 3 بوان حتى هما لي فالفون ديالهم ناقصه بزاف. هاد الماتش هذا جو فوا بيان les deux équipes marquées vu que بجوجهم ils ont un besoin, ils ont besoin de victoire. يعني بجوجهم يلعبوا على الرباح. غيكون normalement un match ouvert يكونوا فيه البيوت. donc plus de 1 but ou over 4 كورنر باش بويلدر ديالنا نخرجوا به اون بيل كورونت زوينه لوجيك حتى هي. نمشيو لو سيزيام ماتش. لو سيزيام ماتش ديالنا هو ليل كونتر لانس. هذا سي ان ديربي entre deux équipes. لانس يلاه طلعوا هاد لا سيزون لا ليغ 1 ولكن ils sont en top forme كما كنشوفوا ils sont classés 3e. ليل ils sont 2e فرق 1 point. لعبوا 6 ماتش بجوجهم ربحوا 4 ماتش. ليل خسرات 2 ماتش ولانس خسرات ان سول ماتش وتعادلات ان سول ماتش. دونك ليطا فورم ديال لي دو زيكيب elle توب دو توب. لانس لا سوربريز ديال هاد لو ديبي دو سيزون. كوتي افكتيف تقريبا لي دو زيكيب سون او كومبلي. ولكن جو فوا بيان فهاد لو ماتش هذا وفهاد لو ديربي هذا ليكسبيريونس غادي تديها. دونك ان بيت بيلدر بور ليل double chance. Et le match, vu que c'est un derby, est logiquement fermé, donc moins de 5 buts le match. Ou bien sûr, le jeu est محرك. Donc, نشوفو des corners, over 5 corners, كتبان ليا logique, cote de 1,41. Le pronostic, تا هو زوين, logique, bien analysé, ويقد يدخل. Donc voilà. عندنا لي 6 شوا ديالنا لي 6 برونوستيك ديالنا. و لو 7 برونوستيك اللي هو هو لو فان ديالنا ولا لو ماتش اللي لو بلو ديفيسيل ديال هاد لو ويكاند هذا. مارسيل كونتر بوردو. دو زيكيب qui ont le même nombre de points, 9 points, 9 points. Marseille n'est pas en top forme ديالها 4 matchs sans victoire. Bordeaux sur les 4 derniers matchs عندهم une victoire. Le dernier match ديالهم ربحوا ديجون ولكن قبل تعادلوا كونتر نيس خسروا كونتر لانس وتعادلوا كونتر ليون. مارسي كما كتشوفوا لي 3 ماتش لي 3 derniers matchs كاملين تعادلوهم بلو ميم سكور ديال 1-1. دونك بيرسونيلمون جو فوا بيان بوردو اكروشي مارسي ا دوميسيل. يعني بوردو ما تخسرش هاد الماتش هذا. مارسي حتى هي ما تبغيش تخسر هاد الماتش هذا. دونك ماتش نول بكود دو 3.50 كتبان ليا hyper logique. Ou bien sûr le score exact de le match هذا. Tant que c'est un match nul هتلعب بين
0-0 ou le 1-1. Le 1-1 تيبان ليا très logique. دونك هادو هما دونك هذا هو لو سكور اللي كيبان ليا اللي قد يدخل. كان دي pour le fin. دونك فوالا لا فامي، عندنا 7 pronostics هنايا، يعني 7 pronostics، 6 pronostics logiques ou un pronostic fin. Pour les Français, voilà les pronostics en français. Dijon plus 1 Asian handicap. Donc, elle doit gagner, faire match nul ou perdre au maximum de 1. Le deuxième match, Reims Dronobet. Reims gagnante, rembourser ses matchs nuls. Monaco gagnante, rembourser ses matchs nuls. Angers Metz, Bet Builder, double chance Angers et moins de 4 buts. Strasbourg Lyon, plus de 1 but et plus de 4 corners dans le match. Lille contre Lens, double chance pour Lille, moins de 5 buts et plus de 5 corners. Et le dernier match, c'est un pronostic risqué, c'est un pronostic fin, match nul entre Marseille et Bordeaux. La famille, voilà les joies du week-end. J'espère que vous allez exposer la vidéo les likes ou les commentaires. J'espère اننا نديرو ان بيرفكت واخا صعيب بزاف. بيان سور ديروا مشي لاناليز ديالكم، اختاروا دو ماتش وان شاء الله يكون لو طو دو ريوسيت طالع بزاف. بون كوراج لا فامي اي فورسان.